هاد الغار فيه تقريبا شي كيلومتر. كاينه بلاصة الراجلين، ها هي كيف كتشوفوا. واخا كاين شوية الصداع وما كاين حتى واحد جاي على رجليه، كاينين جوج الناس. وانا نشد ان شاء الله التلبية، نبقى غادي ونلبي حتى نوصل. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. اللهم دخل عنا هذا الشهر المبارك بالصحة والعافية وبالصيام والقيام. اللهم بلغنا هذا الشهر، اللهم وفقنا ليه في الصيام والقيام يا رب العالمين. باقي غادي في الغار في ال tunnel، وهذا كنا كندوزو فيه واحد الوقت ما كنحسوش به، حيت كاينه الوناسه وكاين الأمة كثيرة وما كناش كنحسو به. ولكن الحمد لله على كل حال. امال انا الكعبة اللي ما تنفعنيش، الكعبة اللي ما تنفعش، والكعبة اللي ما تلحقنيش اللوطيل، اش غندير بها؟ علاش كنوكلها ونشربها؟ علاش؟ انا غادي مونس راسي وغادي الحمد لله بخير وعلى خير. ايه واش غندير؟ ما كاينش طوبيس. المحاسن تما كيكون نقص. دابا شوية تانيت نعس واحد ساعة ونص ولا ساعتين، كيلحق الوقت ديال الفجر، خاصك تنوض تاني. ها أنا لقد جئتم لأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله. رجليا حالو بالغبرة، ولكن ماشي مشكل. الله يجعل هادشي كلشي يكون في سبيل الله، وتغفر بها الذنوب وتستر بها العيوب. يا ربي رحنا كلنا عيوب، يا ربي تستر عيوبنا، يا ربي تغفر لينا وتسمح لينا، يا ربي رحنا ما نصحيش في حقك، يا ربي تجاوز علينا. يما حنا علاش غادي نبقى نتسنى في الطوبيس؟ وبالعكس الطوبيس ديالي هو اللي ما كاينش. ولكن راه حرارة، واخا الليل هذا زايدة 3 على البارح حرارة. قدامي واحد حاج اللي غادي قدامي صافي بوحدو، راه مسكين حتى هو غادي. باقي غار واحد وان شاء الله. باقي غار واحد ولكن صغير. الغار الكبير هو هذا اللي دزت، الاخر صغير، صغر منه. والله يجعل هادشي كلشي في سبيل الله، والله يتقبل منا صالح الاعمال، والله يغفر لنا ويسمح لنا ويعفو علينا ويعافينا. الفيديو مظلم هنايا. واحد الحاج مسكين هو غادي قدامي. السلام عليكم. وين رايح يا حاج؟ انا رايح رواد البيت. الواد البيت. هو غادي مسكين تا هو. يا الانسان اللي عطاه الله الصحة علاش ما يمشيش على رجل؟ علاش نبقاو عامزين عنزل ركب شوية وشوية. نتمشاو تاني شي شوية هنايا، او عنزل ركب، عنزل ركب. الله يجعل البركة. اللهم المهم ان شاء الله ملي غنخرج من الغار، باقي ما خرجت منه وصافي، وتقريبا بقات لي شي 3 كيلومتر الفندق ان شاء الله. غنبقى نتسنى في الطوبيس، الطوبيس ما كاينش. وتالي الاخوان انا خرجت من ال tunnel، من الغار، من النفق كما بغيت تسميوه، ها هو. ودابا بقات لي ان شاء الله شي 3 كيلومتر ونوصل ان شاء الله بحول الله. يا بسم الله. ايوا نبقى نتسنى في الطوبيس، الطوبيس ما كاينش. هلا هانت الطوبيسات، هانت شوف هادو كلهم وما كافينش في ال transport، هادو كلهم شوف كلهم وما كافينش. هانت هادو ما كافينش. وانا الحمد لله قربت 3 كيلومتر ان شاء الله، وانا في الفندق. وما علاش وقع ليا؟ ها انتم التقفيضه اللي رانا مقفط، داير التقفيضه ديال دوك اللي كيسقيو في النخل، داير بحالهم. ايوا هاد الفيديو مراورع وصافي. ها انت شوف الطوبيسات شحال، شوف ها انت نوريكم التقفيضه ديالي. ها الفوقية خاشيه في السروال القندريسي وغادي نبرد مع روحي واخا كاينه الحرارة. ايوا الله يجعل هادشي كلشي يكون في سبيل الله، وتغفر به الذنوب، تغفر به الذنوب ان شاء الله. وانا قربت، علاش غادي نبقى نتسنى في الطوبيس؟ ها الطوبيسات شحال، شوف ها انت. ها انت. ها الطوبيسات. هذا انت غيلحقك انت. شوف فندق الركائز، امتى غتلحقك الدغمه؟ حتى الحد الجاي ونبقى نتسنى في الطوبيس في العود اللي غندوش انا وناكل نتعشى ونمشي نضرب ابن عسل، نبقى نتسنى انا في الطوبيس. ها هو على اللي جا كيوقف هنا. ها انت، ها انت شحال منهم. ها انت هما لي الركبة اللي ما تنفعنيش. ليش نعلفها؟ علاش نبقى نعلف فيها هكاك؟ ها انتم عباد الله، هذا الشيء راه ما تيقش فيه، ما تصدقش. ها انت والله ما تصدق بالله. شوف الطوبيسات هادو امتى غيوصلوا للبلاصه فين كنت، امتى غتلحقك النوبه. ها انت دابا راه واصلين للغار، النفق الاول كاع والثاني، وها هما ثاني. شوف الصف فين واصل. ايوا امتى غيجي هاد البشر؟ حتى الفجر 4 كيكون الاذان الاول، 4:20 عفوا، و5:20 كيكون الاذان الثاني هو اللي كيتصلى فيه الفجر. الاذان الاول مع 4:20. ها انت الطوبيسات، ها انت شوف راهم باقيين. ها هي مزدلفه، طريق الامير مجد، منى، مزدلفه، عرفات. ها انت. وانا دابا حاليا قربت ان شاء الله، ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو.